وما تنسونيش ب les likes، les commentaires. والسلام عليكم، تهلاو في راسكم، تهلاو في راسكم. فيما مشيت ان شاء الله اكيد غنشارك معكم كل شيء. السلام عليكم، تهلاو في راسكم. وصافي، هنايا جينا لاسواق السلام، جينا نشوفوا هذا، نشوفوا الحواله. الصراحة لقينا اثمنه خيالية خياليه، وهنا كيتبيعوا بالكيلو، سواء كان الحواله زعما ديال المغرب، la race ديال المغرب او لا la race ديال برا عاوتانيك، يعني كل واحد والثمن ديالو، وكيتباعوا كلهم بالكيلو. يعني كل حاجة بغيتيها كيوزنوها وكي دايرين الثمن، بحال مثلا هاد الحواله ديال المغرب دايرين لهم شحال كيديروا للكيلو، يعني شحال ما كان كيديروا في كيلو كضربوه في الحولي كامل، شحال فيه من كيلو وكيعطيكم الثمن. صراحة اثمنه خيالية خياليه. وبالنسبة لهاد الاثمنه ديال هاد البركيين هادو كيديروا.